ابني راح مظلوم، الله يشهد عليه، عمره 18 سنه، طبت قوة امنية عليه خليه الصقور، زين، اخذوه طبوا بالبيت، قتلوه كتلة وشربوه نفط، الله يشهد عليه، والله العظيم نفط شربوه، طفل صغير يشربوه نفط، زين، قتلوه موت وتموت وخذوه مهد، 3 اشهر ادور عليه، والله العظيم ما لقيته، بعدين لقيناه بالمطار. شنو دعوته؟ والله دا يلعب بوبجي، طاب ب group، زين، ب group مال بوبجي، بعدين سوى تليجرام، طاب بال group وخطيه هو ساحب نفسه، ما يدري بال group هذا منتمي التنظيمات، قبل ساحب نفسه دخل هو مخبر السري. طيب، هل 15 الشخص سنة. الشخص زين. اللي اضاف ابنك على ال group تمت محاسبته؟ يعني ليش ابنك يتم محاسبته اذا هو تم اضافته، مو هو اللي اصلا مسوي ال group؟ نعم، لزموه وشملوا ثمانية من عندهم، الله يشهد عليه، ثمانية لزموه، وانا ما اقدر، يعني اني البي مكفيني، انا احكي كلام من صيران بيت عبد العال من العماره، زين، وابني بريء، الله يشهد عليه.